Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin lezî eşrakat bi nurihi'z zulem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin meb'ûthi rahmeten li kullil umam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin muhtar lissiyadeti ve risaleti قبل خلق اللوح والقلم. Maşallah. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الموصوف بأفضل الأخلاق والشيم. اللهم صل على سيدنا محمد المخصوص بجوامع الكلم وخواص الحكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان لا تنتهك في مجالسه الهرم ولا يقضى عمن ظلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان إذا مشى تظله الغمامة حيثما يمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أشرقت له القمر الذي انشق له القمر وكلمه الحجر وأقر برسالته وصمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أثنى عليه رب العزة نصا في صالح القدم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي صلى عليه ربنا في محكم كتابه وأمر أن يصلى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه من حل في الديم أما جرت على المذنبين الفعال الكرم وسلم تسليما وشرف وكرم. Allah Allah. Maşallah. Ne azamet. Ne azamet. Hakikaten. Fatiha. Bu ders mühimdir. Bu Cuma'nın şeyini oku. Milletin içinde de oku. Okuyayım. Oldu. Fatiha.